وسهلا ومرحبا بحضراتكم. ننقل لحضراتكم مباراة من الجولة الخامسة من ضمن منافسات المجموعة السابعة لدوري القسم الثالث من ملعب عادل جلال ملعب المريخ البورسعيدي. ننقل لحضراتكم مباراة المريخ البورسعيدي المستضيف اليوم لشقيقه نادي السكة الحديد في إطار خامس جولات الموسم. كابتن محمد ياسين المدير الفني لنادي المريخ البورسعيدي بيبدأ في حراسة المرمى بعمرو مجدي، ثلاثي خط الدفاع سيد الشناوي ومحمد مصلحي وأسامة لبة، رباعي نص الملعب أحمد عبد الرازق ناحية اليمين ومحمد غريب تيتو ناحية الشمال، إسماعيل كواندا ومحمد بركات في منتصف الملعب، أمامهم أكسم سمير، وثنائي المهاجمين محمد جلال وهداف الفريق عبد الله ناصر. بينما يبدأ الكابتن محمد البغدادي اللي النهارده بيدير نادي السكة الحديد من على الخطوط رغم انه لاعب موجود في القائمة، ولكن بعد رحيل الكابتن نصر عبد الفتاح بعد الجولة الرابعة من الإدارة الفنية نادي السكة الحديد، وطبعا الاتيان بالكابتن محمد فؤاد مدير فني، ولكنه النهارده هيشاهد المباراة من المدرجات. بيبدأ في حراسة المرمى بوليد المدبولي، خط الدفاع من اليمين للشمال حسن الشامي وعمرو زدان ومحمود سمير وكابتن تيم الفريق عادل خليل، ثنائي نص الملعب كريم مدحت وعمرو عوض، امامهم عبد الله عصام في مركز اللاعب رقم 10، ناحية اليمين محمود رمضان، ناحية الشمال محمد عبد الفتاح تاحة، وفي الامام عمرو كابوريا. النهارده طاقم تحكيم لهذه المباراة من منطقة شمال سيناء الكابتن محمد عزيز شاهين حكم ساحة، مساعد الأول إبراهيم موسى، ومساعد تاني علاء موسى، وطبعا يعني مراقب الحكام الكابتن عماد الألفي، ومراقب المباراة الكابتن أحمد مبارك من منطقة بورسعيد. إن شاء الله بنترقب مباراة هامة للفريقين. نادي المريخ البورسعيدي بيتواجد في الصدارة في المركز الأول برصيد 8 نقاط من 4 مباريات، ونادي السكة الحديد بيتزيل ترتيب المجموعة السابعة برصيد نقطة واحدة. حد على نص الملعب عند كريم مدحت، عدى بالكرة كده، ولكن احمد عبد الرازق يا ولد لعبها في المساحه عند اسماعيل كواندا، اسماعيل مع الكرة، اسماعيل عدل على شماله وتصويبه ولكن ضعيفه، والكابتن محمد ياسين طبعا يعني حدث ولا حرج، من افضل مديرين فنيين على مستوى الكرة الطويله زي محمد بركات واحمد عبد الرازق ومصلحي ممكن يستغلوها جوه المنطقه. اكسم سمير على التنفيذ، يظهر له عبد الله تلعب قصيره لاكسم مره ثانيه، لعب على حدود المنطقه عند اسامه لبه، يستلم اسامه يا ولد اللاعب يلعب عبد الله، مفيش رايه مفيش صفار، عبد الله عرضيه ولكن طويله يا عبد الله، تيجي ورا محمد جلال اللي بيلحقها وبيدخلها الملعب مره ثانيه، يعمل اوفر محمد جلال واحمد عبد الرازق، تصويبه يفتح ناحيه الشمال عند محمد غريب تيتو، ظهر له اسامه لبه جابها ممتازه، اسامه لبه يعمل عرضيه على الارض لمحمد جلال يفوتها، اكسم سمير ولكن كان في رايه وصفاره على محمد جلال. يلعب عند محمد عبد الفتاح تاحة ناحيه الشمال، تاحة لسه معاك كنترول، دخل على الشناوي، دخل جوه المنطقه تاحة والبعيده حلوه من جانب محمد عبد الفتاح تاحة، مع الكوره وزي السيد الشناوي لعبه مميزه. تيتو عمل عرضيه جوه المنطقه عند اكسم سمير وراسيه حلوه الكوره من جانب اكسم سمير، واحلى العرضيه من جانب تيتو. اسامه لبه لمحمد غريب تيتو، واقف على كورته تيتو، ربط مع محمد جلال بشكل كويس، سندها لاسماعيل كواندا، خدها لنفسه ويلعب لمحمد جلال مره ثانيه، جلال يعدي جلال لعبد الله ناصر، عبد الله لجلال ولمسه يد محمد غريب تيتو واسامه لبه، والجبهه الانشط لنادي المريخ البورسعيدي. لبه عرضيه عند محمد جلال، راسيه حلوه الكره من جانب محمد جلال، واحلى التصدي من جانب وليد المدبولي. من الناحيه الشمال اكسم سمير بينفذوها بشكل قصير عند اسامه لبه، اسامه هيعمل عرضيه جوه المنطقه عند عبد الله ناصر ولكن ضربه حره مباشره لصالح نادي المريخ البورسعيدي. اسامه لبه هو اللي هيكون على التنفيذ، اسامه يلعبها طويله جوه المنطقه ولكن عدت من الكل. تاحة يقف على كورته، لعيب خطير تاحة، شفنا ابرز كوره نادي السكه الحديد كانت من جانب تاحة. السيد الشناوي يعمل ابعاد، لسه محتفظ بالكوره يا ولد يا لعيب السيد الشناوي، ياخد كورته بشكل كويس ويلعب عند اسماعيل كواندا. النسيان لاحمد عبد الرازق، لعيب كبير لعيب مهم، في البعض بيعتبره من افضل لاعبي المريخ على مر التاريخ. 23 نص الشوط الاول مر وما زلنا في انتظار الهدف الاول. اسامه لبه عرضيه طويله جوه المنطقه توصل في النهايه عند تيتو اخذ قرار انه يحافظ على الكوره، عاوز يربط مع عبد الله ناصر، يتحرك له بشكل كويس. عبد الله مع الكوره حدود المنطقه، يلعب العرضيه جوه لاكسم عند احمد عبد الرازق، ممكن جول والهدف الاول للمريخ البورسعيدي، بصمه الكابتن محمد ياسين والجهاز الفني وتيكي تاكا للمريخ البورسعيدي، بيقدروا يوصلوا بيها لمرمى وليد المدبولي ويسجلوا الهدف الاول للمريخ البورسعيدي
عن طريق اسيست لاحمد عبد الرازق للاعب محمد جلال. لسه بقول لحضراتكم لاعب مميز اللي بيتمناه الكابتن محمد ياسين والجهاز الفني نادي المريخ البورسعيدي دلوقتي انهم يسجلوا هدف ثاني قبل نهايه الشوط الاول. مرة تانية بركة وتصويبة على مرمى محمد أجسام سمير، عرضية جوه المنطقة ورأسية من جلال، والتاني من جانب محمد جلال، الهدف الثاني لنادي المريخ البورسعيدي. وبص على اللوحة، محمد جلال ونادي المريخ نفسه مفتوحة في هذه اللحظات. محمد جلال يسجل الهدف الثاني بأسيست من جانب أجسام سمير على أرضية الملعب. عاوزين لسه كأننا بنسعى على تسجيل هدف. سيد الشناوي ولد لعيب مدافع قوي جدا عنده عمليه بناء الهجمه بشكل كويس. عبد الله ناصر لجلال، الطريق الى الهاتريك، جلال عاوز يعدي جلال باستثناء كره اسماعيل كواندا اللي فاتت دي. اسامه لبه يطلع بالهجمه، عنده سرعات، داخل جوه المساحه. اسامه ربط مع محمد جلال، كره الهاتريك من جلال ولكن اتاخر له اسامه لبه. تيتو بيعمل اوفر من بعيد لعبد الله ناصر، ممكن الثالث من عبد الله ولكن سهله عند محمد المصلحي. يسلم عند بركات. وفي هذه اللحظات يطلق الكابتن محمد شاهين صافرة نهاية الشوط الأول معلنا تقدم المريخ البورسعيدي بهدفين مقابل لا شيء. عودة من جديد أصدقائي المتابعين لأحداث الشوط الثاني من مباراة المريخ والسكة الحديد بعد شوط أول انتهى بتقدم المريخ البورسعيدي بنتيجة 2-0. عوض مرة ثانية لمحمد بركة يسقط واحدة عند محمد جلال، حلوة جلال والاستلامة ولكن أخذها كده لعدم تشبع تهديفي لنادي المريخ البورسعيدي وكأن النتيجة لسه تعادل سلبي. محمد عوض مرة ثانية لإسماعيل كواندا الجلال، الطريق الهاتريك يا جلال ولكن طبعا للاعبته سواء الكابتن محمد ياسين وتصويبة كده مرة واحدة على التنفيذ. عادل خليل كابتن تيم نادي السكة الحديد اللي غير مركزه لمركز الجناح الأيمن. عادل خليل مرة واحدة تصويبة ولكن عمرو مجدي يمسك بثبات. توصل الكرة مرة ثانية عند أسامة لبة بيفتح ملعب في المساحة عند محمد عوض مع الكرة، عوض 1 على 1 يعدي بشكل كويس يا ولاد لعيب. عوض دخل حدود منطقة الجزاء، عوض لأسامة لبة والثالث بهجمة منظمة ولكن دي فيها تسلل بيشير لي المساعد الثاني الكابتن علاء موسى. وسط يعني مفاجأة كبيرة لأنصار المريخ البورسعيدي سواء مجلس إدارة أو جماهير أو الجهاز الفني، الكل في دهشة من قرار المساعد الثاني علاء موسى. وزي ما بقول لحضراتكم يعني في لعب وفي تدوير للكورة وفي شكل فني محترم للمريخ البورسعيدي. يعني شايفين حاجة بتتعمل، حاجة مدير فني. يا ولد تيتو يلعب لعوض ولكن فيها تسلل بيشير ليها الكابتن علاء موسى عند عوض. استلم الكرة عوض وعامل شوط تاني مميز من ساعة نزوله باستثناء الكرة اللي فاتت دي. عوض بس خاطئ مرة تانية، تصويبة مرة واحدة على مرمى عمرو مجدي ودوس على محمد جلال لعوض، استلام بدوران وتصويبة من جانب عوض ولكن لو كان فتح لعبد الرازق ناحية اليمين كنا ممكن نشوف هجمة منظمة للمريخ البورسعيدي. لأحمد عبد الرازق واقف على كورته بهدوء لمحمد عوض في العمق. بركات لو يغير طريقة اللعب، بركات لإسماعيل كواندا لتيتو ناحية الشمال. تيتو مفيش راية مفيش تسلل، تيتو هيعمل عرضية جوه المنطقة ولكن كانت قوية توصل لأحمد عبد الرازق. تدخل أسامة لبة لبركات قدامه مساحة، بركات أخذ قرار تصويب، بركات وتصويبة حلوة يا بركة. عمرو مجدي لصالح أسامة لبة تحضير. الكوره كوره عند كابوريا يدوس عليها ولكن يا ولد يا سيد يا شناوي تدخل في الكوره بشكل مميز. عند عوض هو نزل مركز اللاعب رقم 10 وايكا على الخط في اول لمسه واول مشوار الاسلام ايكا ولكن تصدي من جانب المدبولي. ايكا تصرف فيها بشكل فردي يخاطر على الكوره. اسماعيل كواندا ولد لعيب يسلم عند تيتو ناحيه الشمال، داس عليها وصوب كوره ولكن هل هيقدروا يهزوا شباك عمرو مجدي ويضيع الكلين الشيت الثالث لنادي المريخ البورسعيدي هذا الموسم؟ هنشوفه طبعا مع حضراتكم. مره ثانيه كوره عند علاء يعدي وسلم عند عبد الله، يرفع عبد الله جوه المنطقه وراسيه، لسه كره في الهواء. بركات ولكن يا ولد يا لاعبي علاء يا خليل والهدف الاول لصالح نادي السكه الحديد عن طريق اللاعب رقم 10 كابتن تيم الفريق عادل خليل بيسجل الهدف الاول لنادي السكه الحديد. بيقلص الفارق عادل لصالح نادي السكه الحديد وهنشوف 10 دقائق اخيره من نار. قلت لكم الكوره ملهاش امان. وأسامة لبة
يسلم عند تيتو، محمد غريب تيتو لاسماعيل كواندا نص الملعب، كواندا يسلم عند اللاعب محمد عوض دخل منطقه الجزاء، ممكن الثالث يا راجل عند تيتو مره ثانيه، التحى ناحيه اليمين مع اسماعيل كواندا، يعمل عرضيه جوه المنطقه، المصلحي يبعدها، محمود سمير يا راجل وقعت قلوب الجميع يا محمود. على التنفيذ عادل خليل صاحب هدف المباراة للسكة الحديد، هينفذها بشكل مباشر، مش هتنفع، هي غير مباشرة. عادل خليل طويلة جوه المنطقة ولكن سهلة عند الحارس عمرو مجدي. مصلحي يلعب على الجنب عند احمد صابر، يا ولد اللعيب يستلم ويدخل منطقة الجزاء، صابر وتصويبه. الكل يطالب الحكم كابتن محمد شاهين بصافرة النهاية، وفي هذه اللحظات بالفعل يطلق الكابتن محمد شاهين صافرة نهاية المباراة، معلنا فوز المريخ البورسعيدي ووصول نقطة 11 في جدول الترتيب، واحتفاظه بالصدارة على حساب بورفؤاد ونادي الجمارك والنوبة السويسي. سجل هدفين المريخ البورسعيدي اللاعب المتميز محمد جلال، وسجل هدف السكة الحديد اللاعب عادل خليل في أحداث مباراة ممتعة للجميع. الشكر موصول لزملاء الاعزاء لتغطيه هذه المباراه، الكابتن احمد يوشع مصور فيديو، والكابتن ايمان جعيدي تحرير صحفي، والكابتن محمد علي مصور فوتوغرافي، تحت اداره الكابتن عمرو عمار رئيس موقع بورتو سبورت. وكان معكم المعلق محمود باشا معلقا وواصفا لاحداث هذه المباراه. تقبلوا كامل تحياتي المعلق الرياضي محمود الباشا.